السلام عليكم خوتي المغاربة كاملين، ماشي غير الوداديين. هذا بورزوق لاعب سابق في بطوله وطنية ولعب شي شوية في المنتخب، يعني منتخب محلي او منتخب الرديف او لا. هاد السي بورزوق كيتهكم على الناخب الوطني وليد الركراكي اللي خرج المغاربة للشارع فرحا بعد ما وصلنا لل demi-finale كاس العالم. هذا كيقول على ولد الركراكي بانه كيجامل الوداد، كيجامل لعابه الوداد، كيحب هذا الفريق هذا انه فايت له درب هذا الفريق. وليد الركراكي كنعرفوه الصرامه ديالو، كيعرفوه بانه ما كيجامل حد. قال لهم بانه راه كينادي على اللعابه الوداد غير باش يرتاحوا، وكيعيط على اللعابه الوداد غير باش الوداد ترتاح بكثرة المباريات باش ما يلعبوش وباش يتاجلوا لهم المباريات. قال لك وما كانش كيجاملهم، كون راه يعني عيط على ثلاثة اللعابه من الوداد كان خصو يدخلهم في المباراة الاخيرة تنزانيا. واش انت دابا غادي تدخل في الدماغ ديال وليد الركراكي وانت توري شنو غيدير؟ هذا اللي دابا كيتهكم على الناخب وعلى الوداد، دائما كيبقى يورك على الوداد. حشومه وعيب وعار عليك. ديك المرة صيفطتي message كتدق على الركراكي، كاس افريقيا اللي دابا جاية راه خصها الريه ما خصهاش النيه، لانه الركراكي قال للشعب المغربي ديروا النية وديروا النيه، والحمد لله درنا النيه. هو مشى لنصف نهائي كاس العالم، وان شاء الله نتمناو يفوز بكاس افريقيا اللي جاية، وان شاء الله كاس العالم اللي جاي عاوتاني نوصلوا لابعد نقطه. ولكن بحال هاد الوجوه ما كيخليوش الناس تخدم. فايت له ورك على جبران وانتقد جبران. جبران لاعب هاوي، لاعب اللي ما متكونش يعني غير لاعب غير ديال الصاله، لاعب ديال الفوتسال اللي جاي من كرة القدم داخل الصاله، لاعب اللي ما كيعرفش يوقف، لاعب اللي كيتقلب ساهل، لاعب اللي كيضيع كرات، لاعب اللي بقى عليه بتشري تربح. حشومه وعيبه. واش دابا هذا دخلنا عليكم بالله، دابا هذا يكون محلل في راديو رسمي، راديو اللي عنده جماهير وعنده متابعين؟ هذا باغي الجماهير ديال الوداد يعني تخلى على هذا الراديو، بقى تصنت لهذا الراديو هذا. بغاو هذا الراديو هذا، راديو مارس، يعني جماهير غادا تقاطع هذه الاذاعة هذه الا بقى هذا الانسان هذا دابا هو كيدير تحليل ديال المباريات وكيدير وبقى في هذا البرنامج هذا. المهم هذا السي هذا، هذا السي بورزوق هذا، الا بقى في هذا الراديو راه جماهير الوداد غتقاطع هذا اللي هي بالملايين، غتقاطع هذا الراديو مارس. نقولوا من الاخير. مهم جماهير الوداديه، المهم بنفسي انا كودادي كنطالب هاد الراديو، راديو مارس، باش يبعدوا هذا. ما خصوش يبقى في ديك الاذاعة، راه ما خدامش ليكم. هذا اللي كيبقى يتهكم على الناخب الوطني ويتهكم على اللاعبين ديال الوداد، هذا راه ما خدامش ليكم. هذا ماشي ما جاش دير كتحليل المباريات، تحليل الفرق، تحليل هذا، غا جيتي باش تورك على اللعابه ديال الوداد ولا لا الناخب الوطني. دابا الناخب الوطني راه ديالنا كاملين، ديالنا حنا كاملين كمغاربه، ما بقاش ديال الوداد. كان مدرب الوداد، دابا هو راه ناخب وطني. انت اللي غتبقى مازال تجلد فيه ولا تعطيه. انت كدابا كلعبتي في الرجاء او هذا، بعد من السيد، خلي السيد يخدم. حنا مورا وليد الركراكي، مورا اي حاجة كيدير الركراكي حنا معاه. اما غتبقى تجي تجلد وتجبد الوداد وتجبد لعابه الوداد وكذا، راه حشومه عليك، هادشي راه ما لايقش لك. المهم كنتمناو من الجامعة حتى هي انها راه كيمس لهم الاطار او المدرب الوطني. نتمنى من اللجنة الاخلاقية في الجامعة باش هي تدخل على الخط، ونتمنى من هذا راديو مارس لانهم تكلموا معاه وقالوا لي هذا الشيء والو، عياو معاه هو زاد فيه. المهم نخليكم مع الهضرة اللي قال. ها انتم تصنتوا ولا تصنتوا الهضرة اللي قال؟ شوفوا، سمعوا سمعوا سمعوا. هذا قانون يحترم، من حق الفرقة انا طلبت تاجيل الماتش، هذا قانون. تديتي لي ثلاثة اللعابه ما لعبتي فيهم حتى واحد، وقفتي لي champion على قدها وتقول لي انا قانون. هذا قانون، المدرب ديال المنتخب يختار اللي بغى ويلعبوا ما يلعبوش، طلعوا gradés، يدبر راسو. وضد فيفا ما عندكش الحق تلعب. حمزة حمزة حمزه، هادشي واضح. ولا المدرب كان عارف بان اللعابه خصهم الراحة وهذاك الشيء، وهو عيط عليهم باش وشنو واش بغيتي تقول لي؟ شي الطرح ديال والو. ورا من حقي. لا. من حقي يا خويا كريم نفكر بحال هكا. logique عاوتاني. لا. من حقي نفكر بحال هكا انا خويا. من حقك. ملي تاخذ ثلاثة ديال اللعابه وما تلعب فيهم حتى واحد، اذا انت كتخدم المصالح ديال الوداد وبغيتيها ترتاح. لا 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 لا، pas à ce point، لا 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 صاحبي، لا حمزه، مشيتي بعيد اصاحبي. وانا ماشي بعيد. لا، مشيتي بعيد اخويا. علاش ما نمشيش؟ لا لا. ملي تديروا لنا بحال هكا نتوما كتخلوني نمشي بعيد.